الضيم يعني الضيم اللي شفناه والجوع والهذا خلتنا يعني نطلع. يم لواء 47 عادينا ساعة بل ويا ما أذن الفجر قال الله أكبر، هي طقت عاد علينا العب. اشتلت زوجتي بنية عمرها 5 أشهر ويومها، وابن عمي وبنته، حتى الشاشة ما قدرنا نشيل، هزمنا هزيمة. تملخ وتملخ، شوف عين انا امشي بنت اللي شايل لي هذا الوليد وهذا البنية. والله احنا نريد اهم شيء نتحرر ديارنا ونرجع على ديارنا.